ويبقى صمت الكلام سائلا أظل في جلبي أقتبس في قبل لغة لسؤال لماذا كيف متى وهل وكم من جواب في خلل معلقا يبقى وفي خيال عاريا أرقب أمسي من على جبل هناك أشياء إليك تدل فالبحر الممدد الممتد هناك كمثل سماء لم يختر زرقة اللون واللحن انعكاس للمدى هو رشفة نخب والندى هو قد يكون في السهم رحيلا قد يشاء في الرسو دليلا وقد يكون جوابا لما قد يأتي من سؤال ماثلا كنت أمام الفراغ أمر على نخل لرحلة أخرى تأتي وترحل في عجل فكيف إذن أستطيع غدا من لغتي أرسم حلما في حلل في تلاليب الشمس في أناشيد الهمس وما اتسع في المدى في مداك والصدى من خيال راحلا أمسي إلى أنايا في سبلي وكانت سنبلاتي أغنيات أحضنها في قبلي وإن الهوية انتماء كمثل امرأة أنثى بالفطرة والتكوين تهوى الحرية تحن للحنين تعشق وردة الصراح تحب الغزل المباح تنتظر من يقبلها في وصلي يمسح عنها بعض الجراح في الغدود في الرواح فهي في قلبي حمام في البيوت العتيقة ترقص في غلج في زهو وفي دلال ويبقى صمت الكلام معلقا هناك بعيدا في سؤال وفي سؤال وفي سؤال ويبقى صمت الكلام.